مرحبا بكم معنا في واحد لا فيديو لي تري امبورطون ماتيير فيسكال سورتو سكي كونسيرن لي شارج ديال لاناليز فيسكال او ماتيير دي شارج. دونك فاش كنبغيو اناليزيو دي شارج، ملي كنقولوا دي شارج كنهضروا على دي ديكيسمون دارجون ولا كنهضروا على دي سورتي اون جينيرال دارجون. ماشي دائما كيكونوا دي سورتي دارجون، ولكن دي سورتي دارجون او لا اون ديمينيسيون دو ريزولتا. شنو اللي كيديميني لا ريزولتا؟ هي لي شارج. حيت شنو هي لا ريزولتا؟ كتكون عندي القاعده هي برودوي موان لي شارج، يعني قد ما كانوا بلوس دي شارج قد ما تكون لا ريزولتا ريدوي، وقد ما كانوا موان دي شارج قد ما كتكون لا ريزولتا بلوس. دونك فوالا جو في اسيي فاش انني اكسبليكي واحد لي برينسيپ دامبورطونس، يعني اللي عندهم اون امبورطونس تري، هي الاساسيات. الا بغينا نعرفوا لا فيسكاليتي سيرتو ماتيير دي شارج، الا بغينا نعرفوا واش ديديكتيبل نون ديديكتيبل، يعني خاصني يكون عندي اون شارج اللي كنشدها كندير لها ان اناليز. دونك كنشد اون شارج، كنعرفوا لي شارج هما كما قلنا سوا سورتي داسون سوا ديمينيسيون دو ريزولتا اون جينيرال. كنشد هذيك لا شارج كندير لها ان اناليز فيسكال. علاش كندير لها ان اناليز فيسكال؟ حيت دابا غير نكونوا واقعيين، دابا اون ماتيير كونطابل لو كونطابل كيدير لونغيسترومون ديالو، كيدير لونغيسترومون كونطابل سولون دي نورم كونطابل، يعني كيحترم قواعد كونطابيليتي. القواعد ديال الكونطابيليتي راه ديفيرون على ديال لا فيسكاليتي في سيغتان في دي زوبيراسيون. غادي نشوفوا هادشي كامل ان شاء الله تدريجيا، ما غندخلوش بزاف لي زابروفونديسمون، مي غادي نحاولوا نتريتيو لامبورطونس ديال هاد لي 4 برينسيپ. الا فهمنا هاد لي 4 برينسيپ كيسهل عليا لاناليز ديال لي شارج. دونك لي شارج كيوليو ساهلين عندي. علاش؟ لانه كنعرف كيفاش تكون اون شارج ديديكتيبل. شنو كتعنيني ديديكتيبل؟ هي ادمي. ملي كنقولوا ادمي هي مقبوله فيسكالمون، اي نون ديديكتيبل هي غي انتغراسيون. ياك ملي كنقولوا غي انتغراسيون كيفاش كتكون عندي لا شارج في الريزولتا كتكون موان لا شارج. علاش كنقولوا غي انتغراسيون؟ كندير لها ان بلس، نقولوا غي انتغراسيون سو ترادو باغ ان بلس. ملي كتكون ادمي ما كندير غيان افير، غيان افير يعني ما تندير حتى شي تريتمون، لانها بحال كنقول هذيك لا شارج سيدي اللي مسجله اون كونطابيليتي راه الي جوست، راه الي سي ان شارج اللي غادي نقبلوها حتى اون ماتيير فيسكال. كيفاش كنقبلوا هاد لي شارج؟ اون دوا ريسبكتي لي 4 كونديسيون جينيرال اللي هما اول وحده دوا اتر غاتاشي ا لا جيستيون دو لونتربريز. نفيريفيا واش غاتاشي لا جيستيون دونتربريز او با. مثلا ناخذوا اكزومبل، حنا نحاولوا ناخذوا كل وحده نديطايوها باكزومبل. دونك اكزومبل عندي نقولوا ان ديريكتور دار ان اشا مثلا دان تيليفون. واحد بور لي بروبر بوزوان او لا بور سون فيس شراه لولدو. واحد مثلا بور لي بوزوان دي ديريكتور مثلا كوميرسيال. يعني عندنا ان ديريكتور دار ان اشا ديال واحد التليفون. هاد التليفون بحال نقولوا شرا دو تليفون، شرا لو 1 شرا لو 2، شرا دو تليفون. غادي نديروا لاناليز، كنفيريفيو لا كونديسيون الاولى اسكو راتاشي ا لا جيستيون دو لونتربريز او با. هاد التليفون اللي شراه لولدو واش الي بور لو بوزوان ولا لا؟ دونك تري باينه ان الا كان لولدو اوتوماتيكمون راه با بور لي بوزوان، دونك شراه ليه كادو ولا شي حاجه ولدو تيقرا عطاه التليفون. على عكس الا كان بور لي ديريكتور كوميرسيال، هاد لي ديريكتور كوميرسيال احتاج لواحد التليفون خاصنا نشريو ليه، دونك سي بور لي بوزوان. هادي سي با بور لي بوزوان، دونك il n'est pas admis pour son fils، يعني ولدو ما مقبولش، ولكن بور لي ديريكتور كوميرسيال مقبوله. علاش؟ لان بور لي بوزوان د لونتربريز. فوالا هادي لا بروميير بارتي. شنو هي لا دوزيام بارتي او شنو هي لا دوزيام كونديسيون؟ الا كانت ادمي هنا ندوز للثانيه، كانت نو ادمي بحال الاقصاء كتقصى صافي كنقول راه نو ادمي بلا ما نفيريفي الاخرين. ولكن الا كانت ادمي كندوز الكونديسيون الثانيه. شنو هي لا كونديسيون الثانيه؟ doit être rattaché à l'exercice d'engagement. à l'exercice d'engagement يعني هاد التليفون هذا ماشي انت تشريه مثلا في 2010 وما تفكروا حتى 2020 وتجي تقول لنا راه شريت واحد التليفون في 2010. لا، خاصو يكون غاطاشي ليكزيرسيس. مثلا انا خدام في 2020
ياك دونك هاد التليفون هذا خصو يكون تشرى في 2020. الا تشرى افون 2020 ما بقاش عندي الحق في لا ديديكسيون. علاش انت ما دخلتيش في ليكزيرسيس دونغاجمون؟ يعني هاد التليفون خصو يكون تشرى في لا ميم اني كو ليكزيرسيس ان تشرى في ان موان 1 صافي كيتحرم من لا ديديكسيون، ما كيبقاش عنده لو دروا دو لا ديديكسيون. فوالا. troisième principe اللي هو كونطابيليزي اي جوستيفي. ماشي تجي عندي وتقول لي راه شريت التليفون، لا هذاك التليفون خصو يكون تشرى غيالمون، غيال كاين ان اشا غيال. طبيعة الحال غيكون ابيو باغ اون بياس جوستيفيكاتيف. ملي كنقول لا جوستيفيكاسيون ماشي دائما لا فاكتور، كاين بوند ليفريزون، كاين بوند كوموند، كاين بزاف ديال الحوايج. دونك ماشي دائما كتكون غير لا فاكتور. دونك تقدر ما تكونش لا فاكتور ولكن عندي البوند ليفريزون اولا عندي البوند كوموند. دونك هنا كاين ان جوستيفيكاتيف اللي كيبين لي ان لاشا الي غيال. الا جا عندك ويقول لك شرينا تليفون ولكن ما عندنا حتى شي بيس جوستيفيكاتيف كتقول لنا بلي هاد التليفون راه تشرى، دونك ني با ادمي. دونك غادي تدريجيا كنفيريفي وحده بوحده. فوالا. دابا غندوزو الثالثه. شنو هي دابا الثالثه؟ اون دوا اناليزي. غادي نمسحوا هاد ليكزامبل وغنحاولوا اناليزيو ان اوتر اكزامبل. قال لك دوا سو ترادوي باغ اون ديمينيسيون دو لاكتيف. سمحوا لي مسحت ماشي دو سي سو ترادوي باغ اون ديمينيسيون دو لاكتيف. يعني شنو هو لاكتيف؟ فين كيكون لاكتيف؟ هو في لو بيلون. عندي ان اكتيف اللي فيه اكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركولون، تريزوروري. فوالا. ناخذ حنا شي اكزامبل. شنو كيكون عندي في لاكتيف ايموبيليزي؟ اون نون فالور كوربوريل انكوربوريل. ناخذ مثلا ان ماتريال دو ترونسبور. شريت ان ماتريال دو ترونسبور اشا. كاينه سورتي دارجون ولا ما كايناش؟ كاينه سورتي دارجون، كاينه، راه ماشي ما شريتش. ولكن مني كنشري هاد لو ماتيريال اشنو تيدير لاكتيف؟ مثلا كان عندي ان ماتيريال واحد ب 100 درهم، جا اشتا ان دوزيام ماتيريال مثلا ب 200 درهم. اش كيوقع لاكتيف؟ كتزاد عليه واحد 200 درهم، يعني كتولي عندي 300 درهم في لاكتيف. دونك كيتنافى مع هذا. دونك جينيرالمون هادي كتعني لينا الامور اللي كتدخل لاكتيف جينيرالمون اللي هما لي زيموبيليزاسيون. ما ندخلوش في لي ديتاي حيت كاينه لا فيسكاليتي مثلا ابروفوندي وغندخلوا في دي كيلكو ديتاي ان بو ابروفوندي. كنمشيو غير دون مانيير اللي هي اساسيات، كناخذوا الاساسيات ديال لا فيسكاليتي. دونك فوالا. الا كانت كترادو بار اون ديميسيون دو لاكتيف دونك ني با ادمي. فوالا. غنحاولوا نشوفوا ان اكزرسيس ريال او لي زوبيراسيون كونطابل ريال افيك فيريفيكاسيون ديال هاد لي كونديسيون بربعه. achat de marchandises مثلا 12000 dirhams. Paiement de la taxe sur le véhicule de l'entreprise 1500 درهم طريفه كما كنعرفوا. ناخذ مثلا لوبيراسيون الثالثه rémunération du personnel de l'entreprise, rémunération du fils du directeur qui est un étudiant. مثلا ندير هنا 100000 درهم، هنا مثلا كنعطيو واحد 5000 درهم. فوالا. نحاولوا نشدو اوبيراسيون باغ اوبيراسيون ونفيريفيو فيها لي 4 كونديسيون. ناخذو achat de marchandise. tout à fait انني علاش كنشري لا مارشانديز بور لي بوزوان دو لونتربريز. دونك سي تري نورمال انني كنشري هذيك بور لا جيستيون دو لونتربريز. فوالا. الكونديسيون الاولى محقق. ليكزيرسيس دونغاجمون. هاد ليكزيرسيس دونغاجمون هو اللي شفنا في لي دو فيديو الاولين. يعني الا لقيت شي اشا دو مارشانديز شنو غاطاشي ليكزيرسيس، يعني شريتها وما توصلتش فيها في ليكزيرسيس، راه كندير ليها ريسيفيكاسيون كونطابل. دونك هذه بالنسبه لي زاشا دو مارشانديز كنريسيفيها كونطابلومون. كونطابيليزي اي جوستيفي. جينيرالمون ملي كتكون عندي لوبيراسيون ظاهره في ليكزيرسيس كنلقاها كونطابيليزي. سو ترادوي باغ اون ديمينيسيون دو لاكتيف. هذه اون مارشانديز. المارشانديز كتدخل في كلاس 6. دونك كلاس 6 ما عندناش حنا اصلا في لو بيلون.
اولا ما عندناش في لاكتيف لان لاكتيف فيه 2 3 5 1 دونك هذه 6 1 دونك اوتوماتيكمون ما كديرش لينا اون ديمينيسيون. فوالا الي ادمي فيسكالمون. ملي كنقول ادمي فيسكالمون كندير واحد طابلو دو باساج، كندير هنايا لوبيراسيون نيميرو 1 كندير هنا ديديكسيون ريانتيغراسيون. ديديكسيون هي موان، ريانتيغراسيون هي بلوس. يقولوا 1 الي ديديكتيبل. ملي كنقولوا ديديكتيبل كنديرو والو. علاش؟ بحال كنقولوا هذيك لا شارج اسيدي المقيده اون كونطابيليتي راه غيالمون مقبوله فيسكالمون. فوالا. دوزيام اوبيراسيون paiement de la taxe sur les véhicules de l'entreprise. هاد 1500 درهم يعني خلصنا الضريبه على السيارات ديال الشركه. دونك اوتوماتيكمون بوغ لي بيزوان د لونتربريز غاتاشي ليكزيرسيس لان الضريبه كتخلص انييلمون يعني كل عام. هذا كونطابيليتي جوستيفي اوتوماتيكمون غتكون عندنا لا جوستيفيكاسيون مثلا هي لا فينيت اللي شرينا او الريسو اللي كناخذو سو تخادو باغ اون ديمينيسيون بما انها ماشي ايموبيليزاسيون دونك راه ديديكتيبل. ناخذ l'opération numéro 3 rémunération du personnel de l'entreprise. rémunération du personnel de l'entreprise. خلصنا البيرسونيل ديال الشركه بما انه اونتر لا ريمونيراسيون يعني هو الصالير سي ان شارج بيرسونيل يعني شارج بيرسونيل كلاس 6. علاش كنخلصوا هاد الشركه هاد لي بيرسونيل بور لي بيزوان د لونتربريز جينيرالمون كنخلصوا شهر بالشهر. يعني ما يمكنش نخلص انا واحد خدم في 2010 وغنخلصوا حتى 2011 لا كنخلصوا شهر بشهر. كونطابيليتي جوستيفي اوتوماتيكمون غادي يكون جوستيفي. علاش؟ لانه غيكون عنده البيلتان دو بي يكون عنده الامور ديالو سو تخادو باغ اون ديمينيسيون بما انها ماشي كلاس 2 ماشي كلاس 3 ماشي كلاس 5 ديديكتيبل حتى هي. نمشيو لوبيراسيون الاخرانيه rémunération du fils du directeur qui est un étudiant. اش كيبين لك ايتيديون شنو جاي يدير عندنا في الشركه؟ كيتنافى مع لا جيستيون د لونتربريز. دونك ني با واحد العنصر اللي داخل عندنا في الشركه. دونك سي بيرسون لي اكسترن اللي ما تيدير حتى شي خدمه بالعربيه يعني غير ايتيديون وبور هذاك بواه بغي غونفلي لي شارج قال لنا حق عندي ولدي غندير لي ان سالير ولكن ني با ادمي يعني كيتنافى مع لو بريمير برينسيپ. بلا ما نقلب هادو كاملين كنقول نون ديديكتيبل ما مقبولش كنزيد هنا هذيك 5000 درهم. فوالا جو في اسيي انني نديطايي كيفاش كيتزاد الزياده. دابا حنا عندنا لا ريزولطا كونطابل ياك وملي كنبغي ندير لا ريزولطا كونطابل لا ريزولطا فيسكال برودوي موان شارج يعني لا شارج كونطابل ماشي هي لا شارج فيسكال. شفنا لي كونديسيون دونك برودوي موان شارج عاوتاني. ناخذوا لي ديتاي مثلا عندي برودوي 100 وعندي 15 درهم موان 10 درهم موان 15 موان 5 صافي ما ناخذوش عندنا 30 غتكون 20 هي 30 دونك لو ريزولطا كونطابل هي 70 درهم غير دي زيكزامبل وصافي. هنا 100 درهم غتبقى لانه حنا ما ايشيديناش مازال لي شارج ناخذوا كيلكو مثلا شدينا هاد لا شارج هادي قلنا كو ادمي كتبقى هنا ثاني موان ما كنحيدوهاش هادي ادمي ما كندير عليها حتى تغيير. كانت هنا موان كنخليها موان 10 ادمي نخليها. جيت لموان 5 لقينا نو ادمي او لا نون ديديكتيبل باش كندير لها قلنا لا غي انتيغراسيون هي بلوس. هي كانت موان باش نحيدها من لي شارج حيت هي ماشي شارج فيسكال يعني كنحيدها اشنو تندير ان بلوس كتولي بلوس 5 ما كتبقاش داخله مع لي شارج يعني من هنا لهنا كتنقص. واش كيولي مثلا كنت غنخلص على 70 درهم يعني فين ما كتكون ريزولطا كونطابل طالعه قد ما كنخلص لامبو طالعه قد ما كتكون لا ريزولطا فيسكال نازله قد ما كنخلص لامبو نازله. دونك كنت غنخلص على 70 دابا غنولي نخلص على 75 لان واحد 5 درهم ما توفروش فيها الشروط اللي شفنا. فوالا جيسبر كو يكون هاد لا فيديو واضح. كنحاول نديطايي ما كنخدموش دون مانيير اللي هي ستركتوري ولكن غير باش يوصل لو ميساج. غنحاول نخدموا اون سيري ديكزيرسيس ان شاء الله من لو تي دي. ميرسي بوكو ان شاء الله.